السلام عليكم، مرحبا بكم في vlog جديد. ال vlog تاعنا اليوم هو ال vlog تاع السيمانة التالية تاع رمضان. رمضان كاع ما فيلميت لكمش كيما العام اللي فات، كنت كل يوم نحط لكم vlog، mais هاد رمضان كاع ما صورتش. alors قلت نصور vlog واحد قبل العيد ونوري لهم مشتريات تاع العيد. بسم الله، شريت ليا و mes parents العيد تاعنا. alors الحاجة الاولى اللي بديتها هنا راني ننوع، راني نوريلكم من كلش. شريت لماما هذه البدعية parce que هي هذا ال tissu اللي تبغيه. شريت لها ثاني هذيك البالين parce que هذا هو النوع الوحيد اللي تلبسها كي تخرج. شريت ال fraise parce que بغيت ندير بيه recette. شريت هنا النعناع، كنت مسحقياته، نبغي النعناع ناشف. وهذا ال épices تاع البوراك parce que في مدينة جديدة عندنا كاع انواع les épices. وزدت شريت les sous-vêtements لبابا، شريت له tricot débardeur ولا tricot de peau normalement يقولوا له. شريت له زوج انواع وشريتهم la foncée باش شوية يقعدوا له. شريت له ثاني هذا التريكو، هذا هو النوع الوحيد اللي بغى يلبسه، اللي فيه بوطونات وفيه جيب في الجنب، هذا النوع الوحيد اللي يبغى يلبسه. وشريت له هذه survêtement، وشريت له هذه survêtement تجيبيها بلت الفيستا تاعها. وبالطبع مادام راكم على بالكم بلي بابا قاطعين له كرعه، دوك ماما تقلع له كرع parce que ماما خياطة تقلع له كرع وتسقط له هذاك السروال. المهم شريت هذاك ال sac ليا، عجبني بزاف بزاف، شباب يهبل. شريت هذاك الخمار لماما، وهذه شريتها ليا انا. نبغي بزاف هذا style تاع شوابين تاع old money، هذا le genre هو le genre تاعي. المهم شريت لماما هذه الملايه parce que تاني تبغي هذا النوع تاع الملايات كي تخرج، حسيتها matcher matcher مع ال pèlerine والخمار. شريت لماما هادو الكولويات بيهم بال body تاعهم اللي يلتبسو تحت البدعية، je pense راكم فاهميني، هي تبغي هذا النوع و coton جايين باردين. وشريت ليا هذه ال pèlerine، نبغي نقول لكم هذا ال old money style، ديروش عليا. اليوم راني لابسه كي المهابيل. شريت هذا ال burgundy parce que نسحقه كي نروح ندير اجتماعات وكلش، نبغي نلبس هكا في الخدمة تاعي. قلت لكم ديروش عليا راني لابسه كي المهبوله، الحاجة اللي لقيتها هذاك الصباح لبستها. المهم رحت نجري مدينة جديدة باش نقلع عليا القش تاع العيد من الطريق، parce que كي تكوني خدامه ما عندكش الوقت. نعقل هذه طاحت بالسبت. المهم شريت سكريه parce que كنت شاريه service complet وكاع المواعين تاع الضياف، بصح ما كانش عندي سكريه شابه. ولقيت هادو السوايع، لقيتهم يديروا 20 mille، 20 mille يا مدام جري. المهم شريت زوج منهم ومازالوا لحد الان ما شاء الله يخدموا، راني نلبسهم في الخدمة وكلش. المهم شريت هذا ال crème dessert تاع غانو، شاف غانو، شابه بزاف بنينه، سيتها. شريت القهوة هذيك، شريت هذه sauce tomate ويا ربي ثاني شاه. المهم normalement وريت لكم كلشي كاع صوالح اللي شريتهم. المهم انا موراها دخلت الكوزينة نقيتها. من نهار اللي بدلنا الكوزينة ودرنا هذا le genre تاع كي يقولوا له هذا باش كيسموه، المهم راكم عارفين الرخامه ولا ما نعرف كي يقولوا لها. المهم في ال potager تاعنا، ال potager تاعنا ولا ساهل باش تنقية، ولا ما اسهل منه، غير غوي حكيه ونقيه خير من اللي كانت عندنا قديمة، راكم عارفينها وراكم عاقلين عليها. وش جا في قلبي؟ وش جا في قلبي؟ جا في قلبي الفول، صدقوا او لا تصدقوا، في رمضان. المهم درت الفول، درت كاع موني داك النهار ما صورت لكمش، ودرت البراونيز كما راكم تشوفوا و salade de fruits، وحطيت نشرب القهوة. المهم كي حطيت نشرب القهوة ماما دارت لي surprise، قالت لي راني جايبت لك هادو trompe-l'œil. ايا قلت ندير dégustation معاكم، كاع ماما وبابا راهم معانا ثاني، هما يذوقوا وانا نذوق ونعطيكم ال rating تاعي من 1 to 10 ونشوفوا est-ce que شابين ولا est-ce que ماشي شابين. المهم تبعوا معنا الفيديو وما تنسوش j'aime و commentaire، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye. هذا ماشي هذه cerise كيكي. لا هذه خوخه من ديك المبسطين. ها. داك الخوخ المبسط. بسم الله. اوه كيف داخل la crème. وفيها. بسم الله. واو. Cerise cerise في خوخه. هي لابسه هذه خوخه. هذه Cerise. ال forme تاع cerise كيما هكا. Cerise ماما دوقيها. تذوقها. هذه نعطيها 3 من 10. شحال؟ ثلاثة. ما نبغيش ال cerise، نكرهها. أنت ما تبغيش. كفاكهة ما نبغيش ال cerise. انت ما تبغيش ال cerise. دوق احمد. شنو ندوقو موراها؟ ندوقو تفاح. انت لبيت هذيك الكومبوطه. ندوقو تفاح، بسم الله. والله لا تهرس ماما، تهرس. اوه ولا لا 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 ولا لا ولا لا. اه والله الحب حيبان هنا. بسم الله. هذه بنينة عليها، بنينة على cerise، فيها داخل كشو حبات تاع تفاح و la crème، هذه بنينة. تبي شوية ندوق من هذيك. هذه 5 على 10. هذا. بسم الله. هو قاصها هذه خوخة. شوية فنجانك. ماشي دايبين هما، كاين اللي راشينهم بهذاك. هذه 9 على 10، بنينة عليهم كاع. سيو هادي شاف fruit passion وهادي mangue. سيو هادي fruit passion. كاع حلتهم. ستي هادي، ستي. وديروا لها الحال. قاري قاري. صح. قاري. مالها؟ بسم الله. يلقى لك الخدمة باه سيو ديال الحي، بسم الله. خفيفة. حتى تهبل. وياه 1,000,000,000 من 10. هذيك. نسيو هادي، بسم الله. اوه أوه، طاحت لي. شي شابه باين. شي مشي شابه parce que ما فيهاش كاع goût تاع ال mangue. هم دايرين داخل la crème طروفه تاع ال mangue، بس مكانش كاع goût تاع ال mangue، هارب. بصح بنينه هذه، كيما حنقولوا 6 على 10، هذه 10 على 10، هذه 9 على 10، الاخرين هاكو هاكو هاك بابا.